السلام عليكم. معكم أسامة في سلسلة جديدة من السلسلة ديال لا كونطابيليتي. الوغ كيما خلينا في الدرس الاخراني كنا شفنا الدرس ديال لي موبيليزاسيون نو امورتيسابل. الوغ الدرس ديال اليوم غيهضر اون جينيرالمون على لا ريغولاريزاسيون دي بروفيزيون سور لي ستوك، سيتادير غنهضروا على اليوم الستوك. هذا الدرس عيس على الدراري بزاف، حيت عرفتي علاش ما فيه لا صداع لا والو، فيه دي زيكريتور كوبي كولي ويعطيك النقطه ديالك. الوغ في البرانسيب ديالنا كنشوفوا نتعلموا ديما ديفينيسيون calculer et enregistrer. أول حاجة غنشوفوا هي la définition ديال le stock. Donc j'ai essayé de faire واحد لو شيما باش نسهل عليكم لي زيتاب. ستوك أي انتربريز كيبدا عندها واحد لو ستوك. لو ستوك كيبدا بواحد القيمة مثلا ديال 300 ياك لافونتير في لا فان ديال ليكزارسيس ديالنا زعما كي لو 31 12 ديال ان كيولي عندنا واحد لو ستوك مثلا باكس ياك. دونك هاد القيمه ديالو كتزاد ولا كتنقص في لو ستوك. النهار الاول دخلت ب 300 تقدر لا فالور ديالنا تولي مثلا 320 ولا 340 ولا تنزل 150 مثلا. عندنا جوج ديال السيناريوهات. اول سيناريو الا طلع لي 320 لو برانسيپ دو بريدونس اش يقول لي؟ تيقول لي ما ديرش لا كونستاتاسيون، ما عندكش باش دير لا بروفيزيون، ما عندكش اوكون اكريتور. دونك الا كانت عندك اوغمونطاسيون في لي ستوك ما عندكش اسيدي دير ليا ليكريتور. الا كانت عندك اون ديمينيسيون ايسي تيقول لك لو برانسيپ دو بريدونس، الا كانت اون باس دير ليا لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون، سيتادير غتولي عندي اون بروفيزيون. دونك عندنا جوج ديال لي زيكريتور عوض هذه لي زيكريتور اللي شفنا في لي موبيليزاسيون نو امورتيسابل. في نو امورتيسابل شفنا دي زيكريتور كي تريس ان بو لون فيهم لا كونستاتاسيون لاجيستمون لانولاسيون، ولكن حنا عندنا هنا بالعكس يكونوا غير جوج. ولكن قبل من هذا الشيء خاصنا كيما قلنا تنتعلموا ديما كومون كالكولي، كيفاش غنحسبوا هاد لا فالور ديال لو ستوك اترافير دي فورمول سهله. غتشد لا فالور كونطابل غتنقص منها لا فالور ريال، وانا غتقول لي منين غنجيب هاد لي فالور كونطابل ولا لي فالور ريال؟ اسيدي انا كنقول لك في لي فالور كونطابل سير رجع لي لا بالونس افون انفونتير ولا رجع لي لو بيلون اللي كيعطيوك فيه لا فالور ديال لو ستوك ديالك. وغتقول لي دابا السؤال ومنين غنجيب لا فالور ريال؟ انا غنقول لك كيعطيوها لك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير عباد الله كيعطيوهم لك. دونك انت ما عندك حتى شي، ما خدمش عقلك، ما تخدموش اسيدي، خليه يرتاح باش يجيو في الاسئله الاخرين. دونك الا شديتي لا فالور كونطابل نقصي منها لا فالور ريال هي اللي كتعطيك لا بروفيزيون ديال الستوك. عرفنا دابا لا ميثود ديالنا. بارفوا واحد التنبيه، بارفوا اش كيقول لك؟ تعطيك لا فالور كونطابل كيعطيها لك، كيجي لا فالور ريال اش كيقول لك؟ تيقول لك اون ا كونستاتي واحد 15% من لا فالور كونطابل، سيتادير كيعطيك لو بورسونتاج عوض يعطيك لا فالور ريال يعطيك لا فالور، يعطيك ان بورسونتاج. انت شنو غدير؟ غتشد البورسونتاج غضربو في لا فالور كونطابل هو اللي غيعطيك القيمه ديال لا فالور ريال، وها انت خرجتي لا بروفيزيون ديالك. دونك من بعد ما حسبنا لا بروفيزيون ديالنا خاصنا نديرو لها واحد لونجسترومون. اول اونجسترومون شنو هما؟ غتمشي سيدي لا بالونس انفونتير خاصك انولي البروفيزيون ديال ستوك انيسيال. دونك علاش خاصنا انولي؟ حيت ستوك لا بروفيزيون ديال ستوك ديال ديك العام راه نقصات ولا زادت، خاصنا نحيدو ديك لا بروفيزيون حتى ولات عندنا اون رياليتي. دونك si on parle de stock, on parle de l'actif immobilisé, l'actif circulant, pardon. L'actif circulant فيه ثلاث الحوايج، فيه المارشانديز، فيه الماتيير بروميير وفيه البرودوي فيني. دونك عقل معايا l'actif immobilisé فيه ثلاث الحوايج، مارشانديز، ماتيير بروميير et البرودوي فيني. دونك اشنو غدير؟ غتكونستاتي غتانولي بعد لا بروفيزيون ستوك انيسيال، غتمشي تجيب لو مونطون من لا بالونس افون انفونتير ولا غتمشي تجيبها سيدي من لو بيلون. دونك غتحط هنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز او لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ماتيير بروميير ولا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي برودوي فينو. وهنا في الكريدي غتحط لي لا ريبريز بور ديبريسياسيون دو لاكتيف ايموبيليزاسيون لا كلاس 7 c'est-à-dire 7196.
وهنا في لاكتيف سيركيلون جو بار دو لا كلاس 3 غتقول لي لو مونطون شنو هو بارفو يقدر يعطيك دو يعطيك البرودوي في يعطيك المارشانديز ويعطيك الماتيير بروميير دونك لو مونطون شنو هو غنجيبو من لا بالونس انفونتير مثلا غنجيب ا وغنجيب بي وغنجيب سي يقدر يعطوني غير واحد يقدر يعطوني جوج يقدر يعطوني حتى ثلاثه دونك في لا ريبريز شحال غنحط لو توتال ديالهم ا بلس بي بلس سي هذا هو لو مونطون اللي غنحط دابا اشنو خاصني نكونستاتي لا بروفيزيون اللي غنحسب ديال هذا العام سيتادير لا ديمينيسيون خاصني نكونستاتيها عندي هنا اترافير كيل compte غندير ليها c'est à travers de compte 6196 c'est-à-dire c'est la dotation d'exploitation de provision pour dépréciation de l'actif circulant ياك وهنا في الكريدي غتحط لي provision pour dépréciation des marchandises ou la matière première ou des produits finaux c'est-à-dire l'écriture غتولي l'inverse هنا في la constatation ديال شنو هو لو مونطون اللي غتحط اش وريتكم قبيله كيفاش تحسبوا لا بروفيزيون لا فالور اللي غتخرج لكم في لا بروفيزيون هي اللي غتحطها هنا وغتجي لهنا وغتكتب كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك فينال او لا في ليكريتور الاولانيه انولاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك انيسيال دونك دو زيكريتور الا مشيتو ضيعتو على راسكم نقطه ونص حتى النقطه غراتويتمون ما فيها لا جهد والو تقول الدماغ ديالك خليه محتاجو مازال ليكونومي محتاجو مازال بزاف د الحوايج هنا كنسهلوا عليك الجواب ديالكم جيسبر تفهموا معنا شو ستوك سميتو اون مانيير جينيرال لي ريبونس كيفاش كيطرحوا تقول لك باسي جينيرالمون لي زيكريتور نيسيسير ديال لو ستوك ها هما وريتهم لكم لا بروفيزيون بقى عليكم دابا غير تحفظوا هاد لي زيكريتور او لو جور دو ليكزامان تحطوا لنا لا ريبونس باش تحصلوا على النقطه ديالكم كامله كنشكركم ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر مع درس جديد مع فيديو جديد ان شاء الله.